السلام عليكم خوتي احبابي، تحياتي لكم من حي برباس. رانا اليوم مع خالد الفقاقير. خالد وزير العدل، وزير العدل، وزير الدفاع. السلام عليكم. واش راك؟ garde corps. لاباس؟ garde corps تاعنا شوية garde corps. ما شاء الله. الله. والشبيبه السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله لاباس؟ وبركاته. تونس حياكم الله، تحياتكم، راكم على المباشر. هيا صحيتوا صحيتوا. كنا مروحين. ربي سهل خويا. هيا جرجيس جرجيس، هيا سوسة، تحياتي للناس سوسة. صح. واش راك، واش الحكاية تاعكم؟ راكم في برباس؟ ها ذوقوا البوندا تاع طونطون. صحيت خونا، صح. ذوق اللوبيا بالبومبا، بالبوندا. بالبوندا اليوم هكذا. اروح اروح. خليك ما بغاش. واش راك خويا خالد؟ هذا حبيبنا، تحياتنا لخوتنا في كل بقاع العالم. ناس الانجليز، ناس. تحياتي لمحمد، تحياتي للشاويه، تحياتي 48 ولاية. المشكل كاين اسماء كثيرة، اصدقاء عده. حيكم خوتي في كل بقاع العالم. تفضل خويا خالد. سلموا على واسمو، قول لي عليه. ساندرلاند محمد. ابو علي. ابو علي وخونا ادم. ادم. ادم واسمو تاع البرج، واسمو صاحبك. شكون؟ اسكندر القوة. اسكندر القوة. خونا الخارقة. خونا فيصل. فيصل شكون فيصل هذا؟ فيصل تاع الصفحة. يا بيان. صفحة واسمه تاع خونا علي تاع ميلا. اليوم تلاقي عبالكم. على خونا اكلي اللي هو معنا بصح مش معنا، راهو يدبر. garde corps، garde corps، bodyguard. ونسلموا على الناس المرضى، ربي يشافيهم ان شاء الله. امين على الجماعين. عبالكم tonton صالح هذا عندي واحد العام وانا نحكي معاه حتى اليوم باش تلاقينا وقصرنا يعني. يا خويا حباب الله غالب. ما كانش. عيط له يقول راني مشغول، يعيط لي نقول له راني مشغول. المشكلة خالد غير في السبت. غير بالسبت انا. خونا خالد غير بالسبت. انا غير بالسبت. بالسبت الله يبارك خدام. ايه خدامين. خدام وهاك تشوف. نخدموا tonton. ربي يقدر خويا. انا تلاقينا نديروا لكم فيها قصره عشية. الحمد لله الحمد لله. bonjour. انا هذو اللي هذو تاع 44.4. الله يعافينا خويا ان شاء الله. امين. واش يقول الناس يشوفك خويا خالد راك رياضي الله يبارك يا خويا. الرياضة بالمناسبة خوتنا شوف شوف الرياضة. هاد الناس اللي تتهلا في شبابها، شوف في كل حي ملعب. شوف على بالي مغلوقه لكن عندهم توقيت. شوف جردينه حديقة والناس تلعب. رحنا للحي بن جراح، هذه يعني نموذج شفتو اللي باقي الاحياء. عيب والله عيب. شفت الفيديو تاعك زبل في الطريق الدنيا مكسرة كاع نهاري بلوهم حيلات. والله العظيم يا خويا. واحد الاخ والله اسمه ما داش والله معين مليله، نسيت اسمه لازم نكتبه. قال لي دير لي اهداء. شكون؟ واحد الاخ معين مليله. ناس عين مليله. تحياتي لعين مليله، تحياتي 48 ولاية، تحياتي لخوتنا في الشرق في الغرب. 48 49 49 باستثناء شكون؟ مرسي. لا لا حيدره، لا لا حيدره، لا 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 حيدره، حيدره هي 49 يا ولاية واسمها العلمه ولات ولاية قالوا لي. هكا جماعة يستناو فيها. فهمت كيف مستقبلا. تحياتنا للاشقاء التوانسة المغاربة، الاخوة في غزة، الفلسطينيين، كل المتابعين في كل قارات العالم، الاخوة المصريين الاشقاء اللي نحبوهم. عندي بين قوسين. عندي بزاف مغاربة معايا انا في الصفحة. بحال بحال ما شاء الله. خوادري خوادري الله يعمرها دار. ما شاء الله والله ما شاء الله. نحن اشقاء يا خوتنا وربي يحفظكم. المهم نتواصلوا بعدين ان شاء الله. بعدين ترقبوا فيديو ان شاء الله. تحياتي لكم في كل بقاع العالم. السلام عليكم. تحياتي.